عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم. هذه الحلقة 1138 من برنامجكم لحظات قرآنية، وقد انتهينا بحمد الله جل وعلا من كتاب مبادئ الشريعة الإسلامية، وندخل في موضوعات متفرقة. أول هذه الموضوعات المتفرقة بقى عن يونس عليه السلام، ونتدبر الآيات القرآنية التي جاءت عن يونس. أولا إشارات سريعة عن يونس وقومه. قال جل وعلا يذكر الأنبياء، قال وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ده الآية 86 من سورة الأنعام. هنا أتوقف على كلمة العالمين. حين نقول العالمين ونسبة نسبة العالمين لربنا من رب العالمين، والعالمين هم كل ما خلق الله جل وعلا من بشر وجن وملائكة وشياطين إلى آخره. لكن لما اقول ربنا يقول فضلناكم على العالمين او فضلكم على العالمين او كذا وكذا، يبقى هنا التفضيل مخصوص بمكانه وزمانه. يعني بمعنى ايه؟ الجماعة بتوع لوط قال لهم اتأتون الذكران من العالمين. العالمين مين بقى؟ هل من كل البشر؟ لا، في داخلهم. ولما اقول لما قالوا ألم ننهك عن العالمين، يبقى العالمين اللي هم الناس اللي حواليه. فكلمة العالمين يعني يتغير معناها على حسب. إذا كانت بالنسبة لربنا يبقى العالمين كل ما خلق الله، وهو جل وعلا رب العالمين. أما بقى بالنسبة للبشر يبقى العالمين يبقى تخص الناس اللي حواليه. فلما يقول ربنا سبحانه وتعالى واسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين، يعني على الناس اللي حواليهم، الناس اللي هم حوالين اسماعيل، الناس اللي حوالين النبي اليسع، الناس اللي حوالين يونس، الناس اللي حوالين لوط. ده معناها العالمين هنا، يعني إذن محصورة بالزمان والمكان. الآية الثانية عن يونس في سورة يونس الآية 98 في قوله سبحانه وتعالى فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. هنا الحديث عن قوم يونس لما راح لقومه فعاندوا ويأس منهم وطفش هرب. بعد كده آمنوا، فلما آمنوا ربنا سبحانه وتعالى كشف عنهم العذاب. ده معنى فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. بعد كده بقى نخش في محنة يونس بقى لما هرب من قومه ذهب على البحر، لقي سفينة، ركب في السفينة وبعدين السفينة كانت مكتظة بالناس هتغرق، فقال لك لابد نرمي واحد، فعملوا قرعة، فطلعت القرعة على يونس، فراحوا رميونه في البحر فالتقمه الحوت. فساعتها بقى هو في ظلمة الحوت قعد يدعي ربنا، فربنا استجاب له والحوت تقيأه على الشاطئ وتم إنقاذه. التعرض لهذا في إيه بقى؟ في قصة سبحانه وتعالى في سورة الصفات وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. نتدبر هذه الآية. أول حاجة احنا قلنا ان هو خاف من قومه فهرب يأسا وركب سفينة الى اخر لكن هنا هتوقف مع كلمة إذ أبق. أبق يعني هرب، بس كلمة أبق تقال للعبد، هنا يقول لك العبد الآبق، فهنا فيها لوم ليونس. ربنا قال إذ أبق، فديت كلمة يعني فيها لوم وفيها تأنيب له. وبعدين مشاركته في الاقتراع، ربنا قال فساهم. ساهم يعني ألقى بسهمي في القرعة. يعني كلمة ساهم هي اللي جت في القرآن الكريم. في عندنا يقول لك أسهم. أسهم غير سهم. أسهم يعني ساعد، لكن ساهم يعني اقترع أو شارك بسهمه في موضوع قرعة. بعد كده عن خسارته في الاقتراع ربنا سبحانه وتعالى يقول
فكان من المدحضين. مصطلح دحض يعني هزم، مدحض يعني مهزوم. وده ربنا سبحانه وتعالى يقول: ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق أي ليهزموا الحق، وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فقصهم فكيف كان عقاب. ده في سورة غافر. فاستعمال مدحضين يعني ساهم فكان مدحضين فيها تأنيب خفي ليونس. كلمة فالتقمه الحوت يعني ابتلعوا، عملوا لقمة، التقموا، فتح بقه كده وشفطوا. ده يعني بقى ان ده يعني حوت ضخم، ويعني ان السفينة اللي كانت موجودة كانت ماشية، مش ماشية في نهر، ده كاشة في بحر لجي، وفي حوت كبير قد كده وهو اللي بلع او التقم يونس عليه السلام. على فكرة مصطلح الحوت جاء ايضا في القرآن الكريم في يعني في قصة موسى مع العبد الصالح لما راح يقابله، وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبة فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما. يعني كان معاه حوت صغير. يعني إذا الحوت بتطلق على السمك، إما سمكة كبيرة قوي أو سمكة صغير. فاللي كان الحوت اللي كان موجود مع خادم أو غلام موسى كان حوت صغير، ولما قعدوا فطار زالف منهم وراح رجع للمية تاني. وبرضو ربنا سبحانه وتعالى ذكر قصة قرية إسرائيلية ساحلية يعمل أهلها بالصيد. يعني وسمع القرية التي كانت حاضرة البحر يزعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا وهم لا يثبتون لا تأتيهم. يعني هم المفروض ان هم يراعوا السبت، ما يشتغلوش في السبت. فربنا اختبرهم بأن هم بيصطادوا، فيوم السبت بقى بالذات تيجي الحيتان، السمك كله جاي على الشط. فابتدوا يعملوا ايه؟ هم مش عايزين يشتغلوا، فراحوا عملوا حيلة بحيث ان السمك لما يخش يوم السبت ما يطلعش تاني. فربنا عاقبهم على هذا، ان هم تحايلوا على حرمة السبت. ده طبعا ده تشريع خاص بهم، انما جعل السبت على يعني عليهم هم مش عليهم. ربنا سبحانه وتعالى يقول، ده موضوع بقى مهم قوي، بيقول: فلولا انه كان من المسبحين للبث في بطنه الى يوم يبعثون. لا 144 143 144. يعني لولا تسبيحه في بطن الحوت لمات فيه وهضمه الحوت واصبح الحوت قبرا له. وبعدين الحوت في نهايه امر اخر هو هيموت. ومعنى كده بقى ان الحوت لما بيموت هو طبعا جسده بيتحلل ويونس جسده بيتحلل، لكن النفس بتاعت يونس والذات بتاعت الحوت بتنتقل الى البرزخ. احنا قلنا لنا كتاب اسمه البرزخ، قلنا ان الله سبحانه وتعالى خلق 7 سماوات وخلق 7 ارضين. الارض المادية اللي احنا عايشين عليها دي اضعف حاجة، لكن في 6 اراضين تتخلل هذه الارض، بتعيش فيها الملائكة وبتعيش فيها الشياطين وبيعيش فيها رقيب وعتيد اللي بيشوفون أعمالك. وبعدين بيتخللهم بالترتيب السماء الأولى والثانية والثالثة والرابعة والخامسة والسادسة والسابعة. الأنفس البشرية موجودة في برزخ، والأنفس البشرية التي لم تأتي بعد، والأنفس البشرية التي ماتت. يعني في البرزخ ده موجود نفس أبي يرحمه الله وأجدادي لغاية آدم، وموجود أنفس أحفادي اللي لسه ما جوش لغاية قيام الساعة. فديت يعني في برزخ من البرازخ توجد الأنفس. ولما أنا بنام أو أنت بتنام نفسك بترجع للبرزخ. يعني النفس هي تحتل هذا الجسد وهي أصلا لا تنتمي إلى هذا العالم، فهو هذا الجسد سجن لها. فالمقصد إيه؟ المقصد أن هناك نوعين من القبور. قبر اللي هو القبر المادي اللي الجسد بيدفن فيه، وفي قبر برزخي اللي النفس بتدفن فيه. وبعدين
أنا قبل ما نخش كده هنذكركم بالآية 12 من سورة الطلاق. يقول سبحانه وتعالى: الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن. يعني في 7 سماوات و7 أراضين. يبقى احنا عندنا الأرض بتاعتنا ديت ويتخللها 6 أراضين وبعدين يتخللهم 7 سماوات. لما تقوم الساعة، يعني كل العالم ده عالم مؤقت وله نهاية، له أجل مسمى. حين تقوم الساعة ربنا يدمر هذا العالم كله، العالم المؤقت ده. السماوات دي كلها بتدمر والأراضين كلها بتتدمر، والأرض لما تتدمر بتلقي ما فيها وتتخلى عنها. تدمير الأرض وتدمير السماوات ربنا سبحانه وتعالى يعني قال: لما تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. يعني نروح بقى للقاء الله جل وعلا. يعني يعني الأرض بتدك دكا دكا كما جاء في سورة الفجر: كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. فلكي يعني يتحمل العالم قدوم الله جل وعلا فلا بد أن يكون عالما يتحمل هذا. فبتأتي سماوات خالدة وأراضين خالدة، وهو ده اللي بيحدث. فبس الأرض اللي احنا فيها ديت، سواء الأرض ديت اللي احنا فيها أو البرازخ بتاعتها، بتلقي القبور البرزخية اللي فيها. فربنا سبحانه وتعالى يقول: إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت. مدت هنا بمعنى إيه؟ إن هي كانت الأول في جاذبية، فالجاذبية دي بتخلص، فكله بقى بتخبط في بعضه وبتمتد بقى إلى آخره. فيقول لك: الأرض مدت وألقت ما فيها اللي هي الأنفس تخلت عنها. وبعدين وأذنت لربها وحقت. فبتدبير الأرض الحالية ببرازخها، وكل نفس تأتي يوم القيامة تحمل كتاب أعمالها. ربنا قال بعد كده: يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. دي الآية 6 من سورة الانشقاق. طيب شوف، طب وإيه يعني إيه مجال الحوت هنا يا أخوانا؟ الحوت كبقية الوحوش وكبقية الدواب، كل ما خلق الله غير الإنسان كلها تحشر، يعني في بعث وفي حشر وينتهي أمرها عند كده. يقول سبحانه وتعالى: وإذا الوحوش حشرت. دي الآية 5 من سورة التكوير. ويقول سبحانه وتعالى في الآية 38: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. فالحوت بتاع اللي هو ابتلع الذات بتاعت الحوت، اللي هو ابتلع يونس بحياته لغاية الحشر، وبقي هو وبقية الكل بينتهي أمرهم وبيظل يأتي بقى يونس وبقية البشر إلى لقاء الله جل وعلا وإلى يوم الحساب. ربنا بيقول: وهو مليم. يعني مستحق للوم. يقول: فنبذناه. وخلي بالك هو نفس التعبير اللي هو جاء عن فرعون. ده إذا استعمل هذا بالنسبة ليونس ده في إشارة إلى أنه يعني ملام في هذا، يعني تأنيب. يعني ربنا بيقول: فأخذناه عن فرعون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. ويقول في سورة القصص: فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم. فالتعبير اللي جاء عن فرعون جاء عن يونس، وهذا تأنيب ليونس. طيب بعد كده في سورة الأنبياء ربنا سبحانه وتعالى يقول: وذا نون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. الآية 87 و 88 من سورة الأنبياء. ذا النون يعني صاحب النون، يعني الحوت. يعني ربنا بيقول: يعني اذكر ذا النون إذ ذهب مغاضبا، غضبان يعني مصطنع عن الغضب، يأسا من قومه ويأسا من هدايتهم، وبعدين ظن أن لن نقدر عليه فانتهى أمره إلى ظلمات بطن الحوت، وهو في الظلمات قاعد يدعي ربنا: لا إله إلا أنت سبحانك
إني كنت من الظالمين. شوف هنا الدعاء مختصر قوي. هيقول إيه؟ قال لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اعترف ولا إله إلا أنت سبحانك. فالدعاء القصير ده ربنا سبحانه وتعالى استجاب له، وربنا بيقول لنا بهذه الطريقة ربنا ينجي من يستعمل هذا الدعاء حين يكون ذلك الذي يستعمل هذا الدعاء حين يكون في محنة. فأقول لك وكذلك ننجي المؤمنين. شوف فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له. شوف قبل لك فنادى فاستجبنا، الفاء للترتيب والتعقيب. مجرد ما نادى ربنا استجاب له وبعدين أنجاه. وربنا بيقول لك وكذلك يعني بهذه الطريقة ننجي المؤمنين حين يقعون في محنة، ونقول لا إله إلا أنت سبحانك، يعني نرجو أن ينجينا الله سبحانه وتعالى. بعد كده في سورة القلم قال جل وعلا للنبي محمد عليه السلام خاتم النبيين يأمره أن يصبر ويحذره من أن يقع فيما وقع فيه يونس. قال له فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. يعني يقول لك ان ذا النون يعني صاحب الحوت، ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكذوم، يعني وهو في بطن الحوت، يعني لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. يعني لولا أن ربنا تداركه بالنعمة بسبب أن ربنا تداركه بالنعمة نبذ بالعراء وهو مذموم وربنا اجتباه وجعله من الصالحين. خلي بالك هذا أمر وعظي للنبي محمد عليه السلام. شوف ربنا سبحانه وتعالى كان يعلم خاتم النبيين أن يستفيد من قصص الأنبياء السابقين، فيحذره من أن يقع فيما وقع فيه يونس، ويقول له اصبر. وتكررت كلمة الأمر بالصبر، فاصبر واصبر، تكررت كثيرا، ومن ضمنها فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. يونس لم يكن من أولي العزم من الرسل، فعشان كده ربنا سبحانه وتعالى قال له ما تعملش زي صاحب الحوت، أو ما تعملش زي يونس. وفي نفس الوقت ربنا سبحانه وتعالى أمره أن يتخذ هو والمؤمنين أن يتخذوا أسوة حسنة من إبراهيم وقومه إذ قالوا لنبيهم لقومهم إن براء منكم ما تعبدون من دون الله. وربنا قال لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة. ففي تأسي بالأنبياء وذي العزم من الرسل، وفي نهي عن أن يقع فيما وقع فيه يونس عليه السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي، لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.